بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وياكم الدكتور أمجد الحمداني. اليوم هو 11/7/2020. بالنسبة للكحة، شنو الأفضل الأشياء للاستخدام؟ أولا، لا تستعمل أي دواء للكحة. استخدم الآتي: أولا، تقدر تستخدم بابونيك، تقدر تستخدم يانسون، تقدر تستخدم علج مر، علج ذكر، علق ذكر. علج الذكر ممكن المريض إذا يقدر يعلج من عنده، إذا تعبان ممكن تخليه وتنقعه بالمي، وبعد ساعة ساعتين المريض يشرب من هذا المي. كذلك العسل الطبيعي مفيد للقحة، وكذلك النعناع. هذه المواد الطبيعية كلها مفيدة للقحة. تمام. وطبعا مع استعمال الزالوكين يستمر بالأنف وما ينقطع، يبقى يستمر مرتين باليوم إلى أن تنتهي الجائحة بقوة الله. وأتمنى لكم الصحة والعافية. دكتور أمجد الحمداني، 11/7/2020.